في أحد الأحياء الهادئة حيث كانت نسمات المساء تمر بين الأشجار، وقف منزل جميل يملأه الحب والسعادة. على الأقل هذا ما كان يظنه الجميع. أحمد وسارة زوجان جمعتهما قصة حب جميلة، لكن بعد سنوات من الزواج لم تعد الضحكات كما كانت، ولم يعد الدفء يملأ المكان. بدلاً من الكلمات اللطيفة كان الصراخ واللوم هما اللغة السائدة في المنزل. كان لديهم طفلان، مالك البالغ من العمر 10 سنوات، وليان الصغيرة ذات 6 سنوات، يعيشان وسط هذه الحرب الباردة. لا يفهمان سبب غضب والديهما الدائم، لكنهما يشعران بالوجع في صمتهما. لم يكن هناك سبب واحد لهذه الخلافات، بل كانت تراكمات صغيرة لم يلتفت إليها أحد حتى تحولت إلى جبل من المشكلات. أحمد كان رجلاً يعمل بجد، لكنه أصبح غارقاً في عمله، يظن أن توفير المال هو الشيء الوحيد الذي يهم. أما سارة فكانت امرأة قوية، لكنها تعبت من الشعور بالإهمال، تعبت من انتظار اهتمام لم يأتي. كانت كل كلمة بينهما شرارة لخلاف جديد، وكل تصرف بسيط سبباً لصدام لا نهاية له. لم يكن هناك أي استماع، فقط اتهامات متبادلة ونظرات مليئة باللوم والغضب. مالك، الطفل الذي كان يحب المدرسة، أصبح يكره العودة إلى المنزل، فهو يعرف ما الذي ينتظره هناك: صراخ لا ينتهي، شكاوى متكررة، جو مشحون بالكراهية. لم يعد يستمتع بألعابه، لم يعد يضحك كما كان من قبل. أما ليان الصغيرة فكانت تراقب والديها بصمت، تحضن دميتها وكأنها تحاول حماية نفسها من هذا العالم الغاضب الذي لم تفهمه بعد. في إحدى الليالي اشتد الجدال بين أحمد وسارة. كان الصراخ مرتفعا لدرجة أن الجيران ربما سمعوه. كان أحمد يشتكي من إهمال سارة، وكانت سارة تلومه على بروده وجموده العاطفي. لم يكن أحدهما يريد الاستماع للآخر، بل كان كل واحد يحاول إثبات أنه الضحية. وفجأة صرخة عالية قطعت الجدال. كانت صرخة مالك. وقف في منتصف الغرفة ودموعه تنهمر بغزارة. صرخ بألم وقال: توقفوا، لماذا تفعلون هذا بنا؟ لماذا لا تستطيعون أن تكونوا مثل آباء أصدقائي؟ لماذا لا أعود يوما إلى البيت دون أن أسمعكما تتشاجران؟ ليان جلست على الأرض، وضعت يديها الصغيرتين على أذنيها، جسدها الصغير يرتجف خوفا. نظرت سارة إلى أحمد، وأحمد نظر إليها، وكأنهما يريان لأول مرة تأثير خلافتهما على أطفالهما. فجأة لم يعد هناك غضب، لم تعد هناك رغبة في الجدال، فقط شعور بالذنب وإدراك مرير بأنهما كانا يدمران طفولتهما دون أن يدركا ذلك. في تلك الليلة لم يستطع أحمد النوم. جلس على الأريكة يحدق في صور قديمة لعائلته، صور لمالك وهو يبتسم بسعادة، صور لسارة وهي تحتضن ليانا يوم ولادتها. تذكر تلك الأيام التي كان يعود فيها إلى المنزل متلهفا لرؤية زوجته وأطفاله. تذكر كيف كان ينتظر نهاية اليوم ليجلس معهم ويتحدث عن كل شيء. أما سارة فجلست في غرفتها ممسكة بدفتر رسومات ليان، تقلب صفحاته حتى وقعت عيناها على رسم صغير. كانت هناك فتاة صغيرة تقف بين رجل وامرأة، كلاهما يصرخان، والفتاة تبكي. شعرت أن قلبها يتكسر. هل هذه هي الصورة التي يراها أطفالها؟ هل تحولت حياتهم إلى كابوس دائم؟ في صباح اليوم التالي جلس أحمد وسارة وجها لوجه، لكن هذه المرة لم يكن هناك صراخ، لم يكن هناك هجوم أو دفاع. قال أحمد بصوت هادئ لم يستخدمه منذ زمن: أنا آسف، لم أكن أرى الأمور بوضوح. نظرت إليه سارة بعينين دامعتين، ثم همست: وأنا أيضا لم أكن أريد أن نصل إلى هنا. ثم نظر كلاهما إلى طفليهما اللذين كانا يراقبانهما بخوف. مد أحمد يده نحو سارة ثم قال: لنحاول مرة أخرى، لكن هذه المرة معا. لم يكن الحل سهلا، ولم تحل جميع المشاكل في لحظة، لكنه كان البداية. في المساء اجتمعوا حول مائدة العشاء، ولم يكن هناك صراخ هذه المرة، بل حديث هادئ، ضحكة صغيرة، لمسة دافئة. لأول مرة منذ وقت طويل شعر مالك أن منزله ليس ساحة معركة، بل مكان آمن يمكنه أن ينتمي إليه. نظر إلى ليان وهمس لها: أعتقد أن الأمور ستكون بخير. وابتسمت الصغيرة ممسكة بيد والديها، وهي تشعر للمرة الأولى منذ زمن طويل أن هذا البيت لن ينهار. والحكمه من هذه القصة إن الخلافات لن تدوم، وإن الحب والصدق والمشاعر ينبغي أن تدوم داخل كل منزل بهدوء دون إزعاج. ويجب أن تكون المناقشات بصوت خافض، وأن يحترم كل شخص بعضهم البعض. هكذا تدوم الحياة والسيرة الطيبة.